يلا نعمل ألذ وأخف صينية سمك بالبطاطس، سهلة وبسيطة وخفيفة على القلب، بتتبيلة بسيطة وصوص مميز وطعمه حلو لطيف جدا في الصيف، مش بيتعب أبدا. وكمان البطاطس مستوية وجميلة ولذيذة ومشبعة جدا جنب الرز أو جنب الحاجة اللي هناكل بيها السمك. أكلة حلوة جدا. بصوا السمك ما شاء الله مستوي من غير فرن بقى ومن غير أي تعب، فأقل من تلت ساعة هتكوني عملت صينية السمك الحلوة دي. ما بتاخدش يعني كله بكل التعب، مش هتاخد منك أكتر من نص ساعة بالظبط. ان شاء الله تكون سهلة وبسيطة. بس قبل ما نبدأ الفيديو يا ريت تعملوا لي لايك وتشتركوا في القناة بتاعتي لو لسه مش مشتركين. انا اسمي خالته هند. في الاول هجيب بطاطس الكمية اللي تحبوها، هقطعها شرايح ولا تخينة ولا رفيعة، مناسبة كده علشان ما تاخدش وقت كتير في السوا. هقطع لها خضار عبارة عن جزرية مبشورة، بصلاية مبشورة، 3 فصوص من الثوم متقطعين صغير، وكمان فلفل اخضر حامي او بارد براحتكم، او ممكن الاتنين مع بعض زي ما انا عملت كده. هحط لهم كمان معلقه من الخل. ليه خل يا خالته هند؟ علشان هنحط ليمون، وطالما هنحط خل يبقى لازم نحط ليمون، او لو هنحط ليمون يبقى لازم نحط خل علشان نعادل الطعم والمزازه الحلوه اللي بتبقى كده في الصوص. هتدوقوها ان شاء الله هتعجبكم. جبت نص كيلو من الطماطم، حطيت عليه ضربته طبعا، مش ما صفتوش ولا حاجه زي ما هو. ملحته بقى بالملح والكمون والكزبره، وعصرت عليه ليمونتين كده. وبعدين جبت السمك، طبعا السمك مغسول ومتنضف كويس ومعمول فيه فتحات من الظهر كده علشان يشرب الصوص. رصيت السمك فوق الخضار اللي انا عملته، وبعدين هنزل عليه بالطماطم اللي انا ملحتها وتبلتها بالكمون والكزبرة الناشفة، وعصرت عليها كمان الليمون. صلى على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. زودت لها طبعا شوية مية عشان احنا بنحب السمك يبقى فيه صوص كده وطعمه حلو ويتغمس بالمعلقة مع الرز. خلاص. وزودت لها كمان معلقتين من زيت الذرة او اي زيت تحبوه براحتكم. اخدها بقى على البوتاجاز على نار عالية ربع ساعة، وبعدين اخر 5 دقايق ههدي عليها النار، وطبعا بتكون متغطية، مش لازم تدخلوها الفرن ولا حاجة. وطبعا لازم النار تكون عالية علشان السمكة تبقى ماسكة نفسها وما تتهريش، ما تبقاش مسلوقة، لا تبقى مطبوخة. فاهمين؟ فاهمين يا خالته هنا. يبقى اول ربع ساعة على نار عالية، بعد كده بهدي عليها وبغطيها وبسيبها تستوي 5 دقايق كمان. هتطلع معاكم ما شاء الله. هو مجرد ما البطاطس استوت خلاص انتوا عرفتوا ان السمك استوى. قدموها بقى بألف هنا وشفا. وطبعا البطاطس بيتحط عليها الصوص وبتتقدم جنب الاكل على جنب، يعني بتتغرف في طبق لوحدها على جنب. بصوا الحلاوة. الصوص ده هيعجبكم جدا لان الجزر مديله مزازة كده وسكر ومخلي طعمه بصراحة تحفة. ان شاء الله يعجبكم. صلى على النبي كتير. شفتوا؟ مستوي وجميل وهيعجبكم، ولا فرن ولا تعب ولا مجهود. في اقل من نص ساعة تكوني مخلصة الغدا. مع السلامة.